رب المساء والصباح، سبحان الله، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض، سبحان الأبدي، سبحان الواحد الأحد الفرد الصمد، سبحان من رفع السماء بلا عمد وبسط الأرض على ماء جمد، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحد، سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض. سبحانك ربي رب العزة عما يصفون. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأراضين ودرج. لا إله إلا الله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا انقطعت الأسباب، ويا رجاءنا إذا غلقت الأبواب. اللهم اجعل لي من كل هم وغم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل فاحشة سترا، ومن كل عسر يسرا، وإلى كل خير سبيلا. اللهم قوني في ديني، وأعني على قضاء ديني. اللهم اجعل يقيني بك يقيني من كل شر، وإيماني بك يهديني إلى كل خير، ورجائي فيك يحفظني من كل ضر. إلهي، هذا ضعفي وذلي ظاهر بين يديك، وهذا حالي لا يخفى عليك. أنت المعافي فعافني، وأنت الشافي فشافني، وأنت القوي فقوني، وأنت المعز فأعزني، وأنت الغني فأغنني، وأنت الرحمن الرحيم فارحمني.